فوالا عاودنا رجعنا لكم مشاهدينا في هذا الجزء الثالث والأخير من برنامج 100 دقيقة. فقرة ستريت هذه المرة من هنا من العاصمة فقط جبنة الجزائر، وفي العاصمة التقينا بفتاة جزائرية تدرس الطب وهي كذلك مدربة لكن في الرقص الكلاسيكي، رغم أنها محجبة إلا أنها تمارس هذه الرياضة أو هذه الهواية إن صح التعبير، وتدرب فتيات صغيرات على حب هذه الهواية وهذه الرياضة وكذلك ربما إخراج طاقتهن السلبية فيها. أبدعت، وعندما نشاهد بعض الصور الآن سوف ندرك أنها فعلا أبدعت. هي واسمها شاهيناز بوصفصاف أمل. راهي معنا شاهيناز بوصفصاف، صباح الخير. صباح النور، ميرسي بور لانفيتاسيون. فوالا ومرحبا بك. الله يسلمك. فوالا دونك امل، احنا كي نقولوا رقص كلاسيكي، بالك في الجزائر شويه ما نعرفوش بزاف الرقص الكلاسيكي. عرفنا البريك دانس، شفنا بزاف شباب يروحوا البريك دانس، شفنا بزاف شباب يروحوا بالك الرقص التقليدي، شاوي، نايلي، قبيلي، عاصمي، لكن الرقص الكلاسيكي في الجزائر شويه ما كانش بزاف جوستومون. فوالا حابين نعرفوا اولا كيفاش حتى قبل ما تروحي كيفاش عرفي الناس يكوال الرقص الكلاسيكي. الناس اللي ما تعرفش الرقص الكلاسيكي، الرقص الكلاسيكي هو لا باز تاع كاع لي دانس. تسمى كيما كنت تقول في الجزائر كاين دي دانس واحد اخرين، ان فان كونت هاد لي دانسور راهم يدربوا في الخفاء على لا دانس كلاسيك، باسكو لو كان واحد ما يديرش لا دانس كلاسيك ما يقدرش يدير اون اوتر دانس. فوالا حنايا في الجزائر سي فري بوتيتر ناقصين ان ماتيير دو دانس كلاسيك، باسكو لا دانس كلاسيك جاي شويه كاري، سا دوموند بوكو دو ترافاي، ماشي كيما رقص واحد اخر. كومباري aux autres étrangers par exemple اللي المهنه تاعو هي الرقص الكلاسيكي، يسونطرين من الصباح العشيه، دونك سي سا سكي بيرمي او دانسور باش يولي عنده ان سارتان نيفو. حنا في الجزائر بوتيتر ما عندناش هذا المستوى، بصح في هذه الاعوام الاخيره اون سارتان جينيراسيون تاع حنا كي كنا صغار، انا يولي شويه كبار عليا، كبرنا اي اون كاش يقولوا اون كونتينيي نوتر باركور، ما حبسناش كيما كنا صغار، باسكو لانسيان جينيراسيون كاين اون مينوريتي تاع راقصين البالي، ومن بعد منهم حتى لعندنا حنايا كان كاين فجوه ولا تقطع تاع لي دانسور ينقطعوا دونس سارتان اج. اكزاكتومون يبداو لا دانس كلاسيك يكونوا صغار، ومن بعد اريفا ان سارتان اج يتجهوا الى الحياه العمليه في المهنيه، الحياه الاجتماعيه، فوالا يتزوجوا كدا خلاص دونك ويحبسوا. بصح دوكا هاد لا جينيراسيون الاخيره ولينا اون طوندونس ا فير دو شوز ان ميم طون، نقراو ونديروا لا دانس ونديروا لا دانس، نديروا دو كارير. تري بيان تري بيان. دونك راح نزيدوا نتكلموا اسكو لا دانس هذه جوست بور لي فام ولا بور لي فام لي زام، نتكلموا كذلك صغار الكبار، اسكو يا دي كومبيتيسيون ان الجيري، اسكو يا دي بارتيسيباسيون في ليترونجي، هذا كاع نعرفوه. بصح انا قبل هذا حبيت نشوف واحد لا فيديو، نشوف واحد ملائكه انا سميتهم فوالا باسكو عم لابسين الابيض وشابات هكذا. نشوفوا هذا الفيديو نعاودوا نرجع. فوالا دونك شفنا هاد الفتيات الصغيرات، هذا عرض من احد العروض ديالك. وي او نيفو دو لوبيرا دالجي، سي دي اللي تدربيهم انت. نعم سي مزيان. دونك شاهيناز احكي لنا كيفاش حتى بديتي انت الرقص الكلاسيكي، وكيفاش تقدري توازني باغ اكزومبل ما بين الدراسه تاعك والرقص. بديت كان في عمري 8 ans. افون كنت بديت كاراتي، دخلوني مي بارون ندير كاراتي مع مون فخير. ابخي كيما كامل البنات نحبوا باربي، نحبوا ديزني تو، كنت نانسيستي على لا دانس كلاسيك، دونك بدلت، جي شانجي دو ديسيبلين، جي با بو فير دو تروا شوز على لا فوا، دونك جو دوفي فير ان شوا. ابخي بون جيتي تري باسيوني، ما كنتش من جور اللي يحبس ولا كنت ريغولير اي تو سا. ابخي هكا جات وحدها بلوس اون ايفولو بلوس سا وين كنتي كاين كلوب كاين بدلت plusieurs fois, j'ai changé pas mal de fois les écoles اللي كنت فيهم. J'ai fait conservatoire, j'ai fait studio Sylphide,
j'ai fait d'autres écoles pas très connues. C'est des écoles publiques ou privées ولا Conservatoire c'est public, l'autre c'est privé. وفيه البالي فيه مدربين كاين مدربين oui, on est encadré, كاين les niveaux et شحال كنتي تدربي من مره في الاسبوع باغ كنت زوج خطرات في السمانه كيكونوا نقراو سي با بوسيبل دي فوا خطره دوكا مع راني في لونيفرسيتي جو بو مارانجي نروح 2-3 fois دونك ماشي كل يوم كما قلت في الديبي on peut pas s'entraîner tous les jours donc voilà 2 à 3 actuellement est-ce que par exemple parce que نحن نسمعوا رقص كلاسيكي نخموا فيصل انه ما ينتميش للثقافه تاعنا نخموا باللي حاجه غربيه حاجه ماشي باغ اكزومبل في الثقافه الجزائريه اسك سي فري وانت كيفاش تشوفي هاد لو بوين اكزاكتومون انا نشوف باللي كي نشوف رقص تاعنا تاع الفولكلور الجزائري اصلا لو كان نديروه مليح كيما يديروه لي دانسور زعما تاع البالي ناسيونال il est basé sur la danse classique. La danse classique, c'est plutôt technique que رقص. زعما كيقولوا حنا رقص كلاسيكي رانا شغل ماناش نعطوا له ما فيش العشوائيه. ما فيش بالك الرقص الاخر التقليدي فيه شويه عشوائيه يعني حركات في بعض الاحيان فوالا حركات اللي ربما هي ماهيش مدروسه 100% ولا لكن هنا نظن باللي كاين دي موفمون لازم نسويفيهم نتبعوهم الفريق لازم يكون كامل خاصه لما يكون مجموعه لانه الرقص كيكون واحد وحده عنده الحريه اكثر اعتقد لما يكون مع جماعه وي جوستومون بصح حنايا في الفولكلور الجزائري كي نديروه كما قلت لك مع الاول كي نديروه مليح نشوفوا بلي رانا نعاودوا نولوا توجور في حركات ربما ماخوذه من الرقص الكلاسيكي. هذه هي الفولكلور الجزائري تاعنا مبني على حركات كلاسيكيه وعلى حركات على لا دانس نور افريكان كامل. فوالا الان ما نتكلموا على دونس كلاسيك اسكو كاين مدربين بزاف ماتنون انتم كي تخدموا دون ان جروب تخدموا واحد كل واحد وحده كي تلاقاو كيفاش الناس ردة الفعل تاع الناس بالنسبه ليكم فوالا المدربين نورمالمون كاين بون في الجي ما نعرفش في لي زوتر ولايا بصح في الجي كاين با مال دونترينور دوكا لي جون اللي هما راقصين في نفس الوقت اكزاكتومون دوكا كاين لو شوا كاين براتيكمون في شاك كومون كاين اون ايكول دو دانس ومدربين وكامل دونك يا با دو بروبليم سي اذا واحد حاب يدخل بنته ولا وليدو بون وليدو في الجزائر سي لا دوموند اللي ما كاش ماشي لافخ اللي ما كاش اكزاكتومون هنايا في الجزائر لي غارسون ما يحبوش يدخلوهم لا دانس كلاسيك سينو نورمالمون سا الرقص الكلاسيكي موجه لكلا الجنسين سا لي دو كاتيجوري فوالا بالنسبه هنا نشوف التدريبات اسكو بالنسبه للتدريبات تاع لا دونس كلاسيك بالك النساء ما يحبوش يجوا ولا الرجال بزاف ما يحبوش يجوا بتاتخ بالك شاقه يقول لك التدريب واعر شويه اسكو صح توقفوا على بوين دي بيي كاين حركات صعيبه كاين ربما التوازن لازم تشدوا اسكو لازم تكون اون سيغتان تكون لياقه بدنيه اسكو لازم انا نقول باللي اللياقه البدنيه تجي مع الخدمه ماشي لازم يكون لياقه تكون عندي لياقه باش ندير لا دونس لياقه سي اون كونسيكونس ماشي لازم تكون عندك لياقه بدنيه من عند ربي باش تبدا لا دونس او كونترير سا س ترافاي et bon كيما la dernière fois enfin récemment j'ai lancé une session pour adultes justement pour travailler sur ce point là ونقولوا باللي نوجهوا نداء لكاع الناس ونقولوا لهم باللي تقدروا ديروا لا دانس كلاسيك à n'importe quel âge ماشي لازم تبداو كي تكونوا صغار سي با ترو تار تقدروا vous faites plaisir et aussi bon ماشي حنروحوا نولوا des étoiles etc bon كل وحده ويديرها à côté de sa carrière professionnelle et pour l'âge on n'a pas limité voilà pour la danse classique on dit des étoiles on dit pas des stars oui des étoiles واش علاش يقترن باللي étoiles ça veut dire quoi étoile bon هل نقصد به نجم مثل نجم الفنان النجوم تاع الفن ولا نجم لانه عنده درجه تاع هي كل ما يلحق مستوى عنده نجمه ولا لا ماشي هي بالمستويات كاين مستويات بصح اللقب تاع دونسور ايتوال ولا دونسوز ايتوال ما عندوش علاقه بالمستوى عنده علاقه لو ستاتيو دو دونسور باسكو كيما في لا دانس كلاسيك شغل سي اون دانس دون سيغتان كاتيجوري دايوغ ما تلقاش دي موفمون زعما بيدينا ولا نتمرغوا في الارض كيما لا دانس كونتمبورين لا باسكو كي شغل لو دانسور كلاسيك يترفع
مي يبقى الفوق في السماء، سي بور سا يعيطوا لهم دي زيتوال. فوالا دونك لا دانس كلاسيك ما راهيش كاين بزاف الناس يعملوا خلط بين لا دانس كلاسيك لا دانس كونتمبورين. دونك واش الفرق بيناتهم؟ واش ربما الاصل تاعهم كيفاش جا ولا؟ بون الاصل تاع لا دانس بون الاصل هو لا دانس كلاسيك هي الاولى اللي كانت اكزاكتومون. ومن بعد اللي كرياو لا دانس كونتمبورين شافوا باللي لا دانس كلاسيك فيها بزاف قيود، لي زون دور لي بوين دو بي، فيها بزاف قيود اكزاكتومون اللي شغل تعجز لو دانسور ولازم يخدم عليها بزاف باش يقدر يلحق لان سارتان نيفو. دونك لا دانس كونتمبورين الا ايتي كريي باش نكسروا هاد القيود. دايوغ تلقى ما فيهاش بزاف لي ريغل كيما لا دانس كلاسيك. سي بور سا اللي الا ايتي كريي سي براتيكمون سور لا ميم لونغور دوند، بصح لا دانس كونتمبورين جايه شويه ديكونتراكتي بارابور لا دانس كلاسيك. فيها دو لامبروفيزاسيون، فيها دي موفمون اللي ما كانش بلو سوبل، بلو واحد اللي زعما لو كان واحد يبدا ان اج ادولت بوتيتر يلقى روحه في لا دانس كونتمبورين خير، باسكو لا دانس كلاسيك فريمون مقيده وفيها حركات صعيبه شويه خاصه لي بوين دي بي. كيفاش توقفوا على لي بوين دي بي؟ هذيك هي اون تكنيك ولا بون هي il faut des chaussures. لي بوينت هذوك سي دي شوسور سبيسيال ماشي كيما الاخرين، جايين اون سوميل لا سوميل تاعهم اون بوا اي بون يعاونوكم كي توقف على لي بوين دي بي يعاونوك يعاونوك ويجرحوك. فوالا ماشي يعني انا كي نشوفهم هكذاك نحسبهم بلي قماش برك يعني فوار لي بليسيور اللي عندهم لي دونسور فو دي زونترينمون فريمون باش يقدر الواحد يوقف عليها. فوالا دونك اللي حبت توقف على لي بوين دي بي تتصل ب على الانستغرام دكتور بالغينا. علاش خيرتي دكتور بالغينا؟ بالغين étudiante en médecine. Et ballerina, ballerina c'est en anglais, ça veut dire danseuse de ballet. Danseuse de ballet. Très bien, très bien. أنا حابة نسقسيك باغ اكزومبل بالك آخر سؤال فيصل. آخر سؤال باسكو راح نشوفوا واحد الفيتيير، راح نديكم لحاجة واحدة أخرى كامل خارج كاع بون نبقاو في الفن والموسيقى وكذا، ولكن خارج كامل. أنا حابة نسقسيها لونتوراج تاعك كيفاش يتقبل مشاركتك في الرقص الكلاسيكي، سواء العائلة سواء المحيط، حتى باغ اكزومبل على الحجاب مثلا. اسكو كاين قيود ولا دي زوبستاكل؟ بون العائله تاعي هي اللي انكوراجتني، دايوغ هما اللي دخلوني، دونك ما كاش بروبليم، او كونترير كاع لي زونكوراجمون ديتهم من عندهم، سورتو مي بارون. بهذه المناسبه اكزاكتومون نحييهم ونقول لهم يعطيكم الصحه، سي غراس ا كو جو سوي لا و جو سوي ماتنون. سينون لونتوراج تاعي الحمد لله ما لقيتش دي كومونتير نيجاتيف بارابور سورتو او بور دو فوال. ديجا لا دانس كلاسيك كما قلت من قبل ماشي رقص au sens vulgaire, c'est plutôt technique, ça met en évidence la grâce et كما قلت من قبل تنرفع اكزاكتومون. هي بوكو بلوس هوايه اللي انا نحسو مثل اليوغا، نشبهوا لليوغا، سي بوكو بلوس باش نرتاحوا نفسيا. حتى الموسيقى نسمع بيتهوفن، نسمع الموسيقى الكلاسيكيه اصلا وحدك لما تكون في السياره تسمعها ترتاح، لما تكون في البيت تسمعها ترتاح. الان